النهاردة هنعمل أكلة أظن مفيش حد ما بيحبهاش. هنعمل المحشي بكل أنواعه، محشي كرنب، ورق عنب، بتنجان، فلفل، كوسة، كل حاجة في المحشي. بصوا هوريكم ازاي بتلفي الورق ويطلع خطير بالشكل ده. تعالوا بقى هاتوا أكبر حلة عندكم وانزلوا فيها بمعلقتين سمنة كبار ومعلقة من الزيت كبيرة، وبعد كده هنحط بصل، فلفل أخضر، ألوان. انت بقى حسب ما انت عايزة تقطعي البصل أو تبشريه. أنا بحبه مقطع كده، بحب طعمه، بحبه يبقى باين في الخلطة. بعد كده بقى هننزل بعصير الطماطم فريش. التوابل معانا بقى ملح وفلفل اسمر وبهارات محشي وورق نعناع مجفف، وهنغطي ونسيبها لحد ما تتسبك معانا. وبعد كده بقى ننزل بالرز وبهارات محشي ونقلب بقى كويس، والرز نكون غسلينه او عادي مش عايزه تغسليه. وبعد كده عشان المحشي يدينا لمعه كده ويبقى الرز مفلفل، هننزل بمعلقه زيت كبيره ونقلب بقى كويس. وبعد كده ننزل بالخضره بعد ما الرز يهدى والصلصه تهدى، ننزل بقى بالخضره اللي معانا ونحشي بقى المحشي. انا هنا كنت عامله بتنجان، البتنجان اللي هو الموف ده انا بموت فيه وبحب الابيض جدا، ما بحبش البتنجان الاسود، معرفش ليه. عملت كوسه وعملت فلفل اخضر. عايزه تعملي فلفل الوان برضك عادي، بس نقي الفلفل الالوان اللي يكون صغير. نيجي بقى هنا للفه ورق الكرنب. قطعي ورقة الكرنب تكون صغيرة وحجمها مناسب، وما تحشيش فيها رز كتير لان كده كده الرز بينفش معاكي. حطي كمية تكون قليلة، ما تخافيش، ما تقوليش ان هي قليلة وهتطلع رفيعة، لا الرز كده بينفش معانا في السوا. انا كده كنت مقطعة ورقة الكرنب حجم مناسب على حسب ما احنا بنحب ناكلها، ولفتها بالشكل دوت كده. ما تزوديش في الرز زي ما قلتلك. ورقة العنب بقى، احنا بنلف ورقة العنب على الناحية الناعمة، هي لو ما تمسكيها تحس ان فيها، بصي الحتة الخشنة دي هي اللي بنلف عليها بنحط فيها الرز. برضو ورقة العنب تنقيها تبقى ناعمة. ورق العنب عمره ما بيكون ناشف، يعني تعرفي ورق العنب الكويس لما تمسكيه وتكرمشيه بايدك وتلاقيه بيفرد معاكي تاني وتحسي ان هو ناعم كده وطري. انا بحب ورقة العنب اللي تكون صغيرة. اهي برضو لفتها على الحتة اللي على الناحية الخشنة، وبصي بمنتهى السهولة اسهل ما يمكن لفه. ورق العنب ده بالنسبة لي يعني اكلتي المفضلة، بحب اعمله، بحب الفه، بحب اكله. هو اصلا مين ما بيحبهوش؟ وهيطلع برضك معاكي صغير وجميل. هنرص بقى المحشي بتاعنا كله في الحلة. ما تزنقيش المحشي عشان الشوربة تخش في المحشي كله ويستوي. انا كده نزلت الشوربة، هنحط الشوربة لحد قبل اخر صف عشان المحشي يطلع احمر معاكي كمان ويدي اللون الخطير. حطي شيلي معلقتين صلصة من تسبيكة المحشي، بعد كده حطيهم على الوش. هنا ورق العنب معايا لفيته، حطيت فيه ليمون وحطيت دبس رمان ونزلت برضو بالشوربة لحد اخر صف. بهزه كده كويس قوي عشان اتاكد ان الشوربه نزلت لحد تحت عشان يبقى السوا كله كامل. ورشيت عليه كده رشه دبس رمان وحطيه بقى يستوي. هو المحشي يا دوبك اول ما يغلي نوطي عليه ونسيبه لحد ما يستوي. هيطلع بقى معانا بالشكل القمر دوت. بصوا مفيش رزايه طالعه بره لان اللفه ملفوفه لفه جاتوهات زي ما بيقولوا. تحفه. بصوا الورقه ماسكه نفسها، مفيش رزايه طالعه بره، السوا مظبوط، الرز مفلفل. ما تكتريش رز في المحشي عشان الرز في السوا بينفش معانا وممكن يطلع بره ويبقى شكل المحشي مش لطيف. برضو ورقه الكرنب اللي فيها لفه صغيره، متحطيش رز كتير عشان يبقى معاكي طالع مستوي وجميل. بصوا اللمعة دي قبل ما يقرب يستوي كده رش عليه رشة زيت زيتون او رشة زيت ذرة عادي وهيدي معاكي اللمعة الخطيرة دي. البتنجان برضك معايا استوى، والفلفل والكوسة والرز من جوه مفلفل وخطير. وبس كده يا حلوين، لو عجبكم الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وتشتركي في القناة.